في يوم من الأيام جابوا لي لعبة كهربائية، هي أتذكر كانت سيارة كان فيها بطارية وكان فيها، فأنا خلصت السيارة من الاشتغال وكان عندي شارجر، ففكرت أنا ليش أروح ويعني أشرج بالشارجر كونفنشنال، خلني أركب البطارية دايركت في الكهرباء. فرحت فصلت البطارية، سحبت الوايرات وركبتهم في الفيشة دايركت، فحصلت كارنت كهرباء في جسمي يعني انستنتلي وسيدة يعني اغمى علي. فخلال يمكن دقيقة أو دقيقتين التموا علي البيت وشافوني يعني على الأرض. فهاي من ذاك اليوم عرفوا البيت إن ترى يعني هاي الولد مشكلة. أنا محمد العالي، مدير التنفيذي لشركة وارز انترناشونال. لما كنت صغير يعني من يوم عمري 3-4 سنوات، أي لعبة تشتري لها للوالدة أو الوالد في خلال أسبوع تتفتق، وكانوا دائما يعني يقولون لي أنت ليش ما تحب ألعابك يكونون انتاكت، يعني ليش ما تخلي اللعبة مثل ما هي. وأبوي كان يقول أنا جايبك تتعلم. قلت له أنا تعلمت وخلصت منه، الحين بعرف شلون صنعوه شلون سووه. كنت من عائلة صناعية، فأول ما دخلت المجموعة أشتغل قالوا لي أنت محمد شاطر في التسويق ودارس تسويق، ليش ما تدخل في الشركات الصناعية المتعثرة في التسويق عشان تقدر تفيدنا. لما رحت للشركات الصناعية، في أي منتج صناعي لازم يكون عندك خلفية صناعية عن شلون المنتج يتصنع، لأن أنت لما تروح تبيع منتج صناعي لازم تعرف أساسياته مكوناته شلون انصنع. فكنت يعني أضيع في المصنع، باك جراوند مالي ماركتينج تسويق، والحين أنا لازم أتعلم شيء ما أعرفه. كنت دائما أدقق في كل تفاصيل التصنيع. يعني لو بتاخذ مهندس بدالي يمكن ما بيدخل في التفاصيل كثر ما أنا أدخل فيها، لأن ذاك بياخذ الأمور من منطلق أن أنا مهندس أنا أفهم. أنا كنت أخذ الأمور أن أنا مو مهندس أنا ما أفهم، فأنا لازم أفهم كل شيء، لازم أعرف كل شيء. الحلو في شركتنا أنها كانت تبيع بس في الشرق الأوسط، وأنا يعني خلفيتي يعني العالم عود. كنت أطالع الخريطة وأقول عندنا من أستراليا لأمريكا، هاي كلها دول يعني فرص لنا إحنا. فشلون أنت في البحرين شركة صناعية منتج صناعي تقنع واحد في كندا وأمريكا أن أنت تصنع في الشرق الأوسط ومنتج مالك بمعايير دولية وشركة عائلية عمرها 24 سنة يوم أنا توظفت فيها. فهاي كان جدا صعب أن ما تشوف أحد وتحاول تقنعه بمنتج صناعي. في 2003 احتجنا ناخذ تمويلات، وفي بنك قال لي أنا محمد سوري يعني حتى سيكل ما أقدر أعطيك، أنت لمدة 4-5 سنوات لازم تدفع كل الالتزامات اللي عليك عشان احنا نقدر نقنع الإدارة ان تشوف شركاتكم موظف فيها اي سيولة او حق اي توسعة. وضعكم المالي سيء. كنا يعني اقدر اقول لك في البنوك في الريميديال ديبارتمنت يعني دائرة التحصيل، عندنا اوردرات وايد وما عندنا مكاين، ما عندنا تقنية، لان احنا اليوم نقدر نروح نشتري مكاين توسع من نشاط الشركة. فكنت لازم ابتدي من الصفر، اروح اخذ ماكينة ميكانيكال افتقها كامل، ابتدي من الصفر فيها من الدروينج بورد شلون اشتغلت واخليها تشتغل بالطريقة اللي احنا نبيها. فخذ لي في تقريبا 2006 شريت ماكينة
قعدت مع وخذيت لي مهندس كهربائي ومهندس ميكانيكي معاي، ولبست الأوفرول، ولمدة سنة كامل رحنا قعدنا نشوف شلون نقدر نخلي هاي الماكينة تصنع البرودكت مالنا. فاحنا بس خلينا الفريم الأصلي وفتقناها كامل، وردينا إعادة بنائها مثل ما المصنع كان لو بيصنعها لنا احنا. كل يوم كان يجيني المهندس يقول لي طالع حالتك، انت لابس اوفرول، انت راعي الحلال، آيل في ثيابك، يعني انت المفروض قاعد في المكتب. مو راضين يستوعبون ان انا فتحت اسواق، عندي اوردرات مال 6 شهور قدام، وما عندي ايكوبمنت، ما عندي حل. لا ايكوبمنت مانيفاكتشر راضي يساعدني، لا مكاين موجوده، ما عندي لا الحل، ما في طريق، يا اقعد اسوي هالاكسرسايز يا ما في. شركه تم على ستاتس كو، يعني على الوضع اللي هي فيه. فانا الدافع اللي كان عندي ان انا ما اقدر، يعني يا اتوسع في الشركه، يا الشركه تتم بالوضع اللي هي فيه. وهاي الماكينه في تقريبا سنه 2008 2009 هي اللي قدرنا نصنع فيها 95% من احتياجات الشركه. لما صارت عندنا 10 مكاين، اتصلت في المهندس من الشركه البلجيكيه نفسه، قلت له ابيك تزورني، وجاء البحرين وزارني وشاف وانبهر، وقال لي محمد انا مصدوم، عندكم 10 ل 12 ماكينه من شركتنا انتم تشتغلون فيهم، فتقتوهم، غيرتوهم، خليتوهم يشتغلون بالطريقه اللي انتم تحتاجون. هاي يعني achievement، وانا لازم اخبر الشركه ان انتم وصلتوا لهالليفل، لان احنا اليوم يعني كشركه عالميه والاولى في المجال. في شركه في البحرين هني قدرت تشتغل بمكاين اللي عمرها 15 ل 20 سنه وللحين يشتغلون، هاي بحد ذاتها انجاز. احنا ثاني اكبر شركه في العالم، ونغطي تقريبا 50% من السوق الامريكي، ولولا وجود اكبر شركه في العالم موجوده في امريكا تغطي السوق، احنا شركه بحرينيه اليوم نقدر نغطي السوق الامريكي كله.